اكيد الدنيا باردة وشتاء وما يصلح كان كيف فيم برغل هكايا في البرد هذايا. طيبته على طريقتي انا. خديت البرغل غسلته ونفخته في شوية ماء سخون وخليت. خديت اللحم نتاعي فوحته بالباهي، غسلته بالباهي بشوية خل وماء وكل، ومن بعد فوحته وخليته زادا يرتاح. خديت طنجرتي شعلت عليها النار وصبيت فيها شوية زيت زيتونه. كل واحد كيفاش يحب يطيب، زيت زيتونه زيت عادي كما يحب. خليته يسخن شوية، فيه قرينات فلفل هكايا باش يتقلى. انا هذيك صنعتي نتاع التطيب، ديما نحط شوية فلفل يتقلى قبل ما نطيب نحط اللحم. بعد ما قلينا قرينات الفلفل حطينا اللحم نتاعنا تقلى شوية كيما هكا، نزيدوا عليه شوية بصل مقصوص كيف ما هكا جويد، وشوية سفناريا وشوية سيدانو كلافس، شوية كلافس، ونقلوهم شوية مع بعضهم. ومن بعد زدناها مش كعيبات حمص باش يتقلوا شوية مع اللحم، خاطر كي يتقلى الحمص من الاول يطيب فيسع فيسع. بعد ما قلينا اللحم نتاعنا والبصل وال carottes والسيدانو، تو نزيدوا عليها الطماطم. ما تقولوش راني حطيت برشا طماطم، خاطر انا نطيب بطماطم مكعبات كيف هذيك، كي نحط هكا ما تظهرش، تظهر برشا لكن هي تويكا. بعد ما قلينا كل شيء باش نصب الفحات كما تشوفوا كما هكا، شوية كركم، شوية تابل وكرويه، شوية بركة، شوية فلفل اكحل، شوية فلفل مرحي، شوية ملح، شوية ثوم، شوية هريسه عربي، كل شيء شوية شوية، خاطر اللحم العلوش ما يحبش برشا فحات، ما حطيتلوش برشا فحات. نصبهم تويكا مع الطماطم، خليهم ما يتقلوا شوية كي لحظة. ما قلينا كل شيء ناخذه هكايا على جنب، نصبوا عليه شوية ماء سخون هكايا، شوية ماء سخون مش يغلي ومش بارد، سخون هكايا متوسط، لا، ونخلوه يطيب على نار متوسطه. نحطوا الكسكاس ونحطوا فيه البرغل ونخلوه يتفور. كي يغلي كي الماء ذا كل مرقه تغلي، نحط الكسكاس ونحط فيه البرغل يتفور. ويكا حطيته البرغل يتفور حكاية نصيف ساعة كاكا، ومن بعد نرجع لكم. بعد ما فور البرغل متاعنا كاكا قريب نصف ساعة هكاكا، ناخذ المرقه انا هكا ونسقيه بالمرقه بالباهي بالباهي هكا. ناخذ المرقه هكا ونحطه نسقيه بالمرقه، خليه ينشح شوية من المرقه، ونعاود نحطه نفوره مرة اخرى، نعاود نحطه نفوره ونحط له شوية بطاطا. déjà حطيت شوية سفناريا وحمص، نكمل نحط شوية. وهذا صحين البرغل متاعنا حضر في نهير بارد كيف ما هكا، يعمل 66 كيف، وصحة وبشفاء ليكم.